بعرف إنه ممكن يقتلوني وبأي لحظة، وبعرف هالإشي كتير منيح. يا ابن الحرام! أنا هيك رح أموت، رح يجي يوم أموت فيه، فأموت وأنا بدافع عن قناعاتي وعن قضيتي أحسن ما أموت زي البني آدم الطبيعي. For the last few years, I've been writing a book. I wrote it with Ahad Tamimi, who I met back in 2018, right after she was released from Israeli prison. Ahad was only 16 when she was arrested for slapping an Israeli soldier at the entrance of her home. Around the world, people hailed her small act of resistance. Born under Israeli occupation in the tiny village of Nabi Saleh, Ahad has seen her parents and siblings arrested, her relatives shot, and her uncle killed. بالعكس إنه أنا من وأنا صغيرة أهلي مربيني إنه دايماً ما أسكتش عن الغلط، يعني إنه دايماً أوقف بوجه الغلط. Just before the book's publication, I caught up with Ahad to hear what she's learned about the struggle since her release. يمكن لحد اليوم السجن له تأثير كبير على حياتي وعلي وعلى شخصيتي وعلى نفسيتي وعلى كتير شغلات أنا بعيشها في حياتي. Up to 700 Palestinian children are arrested by the Israeli army every year. Many, like Ahad, are taken during home raids in the middle of the night. Israel is the only country in the world that tries children in military courts. Do you feel like you, like other Palestinian children, lost your childhood? بضل وجودنا تحت احتلال، حتى لو الواحد ما دخل السجن احنا بنخسر طفولتنا، بنخسر شبابنا، بنخسر عمرنا كله، مش بس طفولتنا. المعاناة مش مقتصرة على انه الواحد يفوت السجن او الواحد يتصاوب. احكي لك اشي، انا لو عندي كل خيرات الدنيا وانا عايش بهاي الارض وموجود اشي اسمه احتلال، انا هون بكون مش عايش طفولتي أو مش عايش حياتي ومش عايش شبابي، لأنه الاحتلال مش إشي طبيعي إحنا نعيش تحته. Your generation is one that the only thing you've known in your lives is a wall and checkpoints and no freedom of movement and apartheid. What's it like to grow up with this reality? إنه تعيشي تحت احتلال، تصحي الصبح وتشوفي مستوطنة بأرضك، إنه بالصيف تشوبي ويجي عبالك تروحي على البحر وما تقدري توصليه وهو بعيد عن بيتك نص ساعة بس. إنه تعيشي تحت احتلال، إنه دايماً أحلامك راح تكون من وأنت صغيرة معرضة للتهديد، زي إنه تكوني تحلمي تلعبي كرة قدم مثلاً أو تحبي الرياضة بس تتصوبي بإجرك وتبطلي تقدري تلعبي هاي الرياضة. إنه كل إشي الاحتلال بدمره، كل إشي الاحتلال بفوت فيه. يعني مثلاً أنا لما أطلع على الجامعة في حاجزين، إذا سكر واحد منهم أنا ببطل أقدر أروح على الجامعة. هاي التفاصيل اللي إحنا دايماً بنعيشها بشكل يومي، اللي ممكن كل الناس ما بتشوفها أو ما بتدركها. I just want to point out your university should be like a 10-minute drive, 15-minute drives. It's very close. And there's 2 checkpoints to get there. يعني إنه بس بعيدة 15 دقيقة وفي حاجزين، فما بالك أنت لما بدك تمشي لمدينة تانية أو لبلد تانية، أكم حاجز بده يلاقيكي وأكم مستوطنة وأكم نقطة خطرة. مش بس أنت بتحكي عن جندي مدجج بالسلاح اللي هو بهددك، لا، بتحكي عن المستوطن اللي بيشوفوه العالم الغربي أو الأجانب إنه مدني طبيعي زيه زي أي إنسان. المدني اللي بتحكوا عنه مدني هذا بينزل على الشارع وبصير يضرب بالأطفال، والمدني اللي أنتوا بتشوفوه مدني بيكون مصرح له يمسك سلاح بأي وقت ويطخ على الفلسطيني وما يتحاسب وما يتحاكم، ولا زي كأنه قتل بني آدم وإنسان له حياة وله طموحات وله أحلام. Israel built a settlement on land belonging to Ahad's village in the 1970s in violation of international law. That and the theft of the village's water source by Israeli settlers led Nabi Saleh's residents to hold weekly protests against the occupation from 2009 to 2016. المستوطنة كتير قريبة عليكم. شو بتفكري لما بتطلعي عليه؟ شوفي، أول إشي بس طلع على المستوطنة هيك بنكر لأنها بأرضي. إنه يعني كان ممكن بقدر يكون إلي بيت هون، كان ممكن كتير شغلات إنه بتكون غير هاي المستوطنة. لما نكون قاعدين هيك، إنه لما نطلع كلنا وهيك ونيجي نوقف هون نصير نتخيل كيف لما ينطردوا من المستوطنة ونفوت عبيتهم إيش رح نلاقي. ينطردوا المستوطنين نتحرر فلسطين، إيش ممكن نلاقي جوا البيوت، فهيك نصير.
How are you treated by Israelis today? أكثر من مرة يعرفوني ويستهدفوني، لحد آخر مرة كنت في بلعين، كنت بالمسيرة وعند الجدار وصاروا يطخوا إنه يحكي لي تميمي ارجعي، إحنا بنعرفك تميمي ارجعي. فلما صار يحكي لي إنه تميمي ارجعي الجندي حكى لك تميمي ارجع، حكيت له ما بدي أرجع، إيش بدك تعمل؟ بعد نص ساعة هربت من الغاز ورجعت، صار يطخ علي بشكل مباشر وهربت. أجا كان ابن عمي موجود، أجا حطني قدامه وتصاوب ووقع على الأرض، تصاوب بإجره وبإيده. فإنه هو تصاوب عني بالنهاية، يعني مسكني وحطني قدامه زي كأنه ضحى بحياته عشاني. Ahed and her cousins have always been close. In fact, the day she slapped that soldier, she had just heard that a different cousin had been shot in the head with a rubber bullet. Miraculously, he survived, but was shot in the head again by an Israeli soldier a few months ago. He's still struggling to recover. Violence against the people of Nebi Saleh is an ongoing reality. I've seen recent videos of the settlers coming up the hill right behind your house. And I always ask you this question because we know what kind of violence they're capable of. Aren't you scared? Aren't you scared for your life? الموت ما بخوفني بالمرة، طول ما الاحتلال موجود لا عهد ولا غير عهد، المعاناة والاستهداف موجود. كل حد فلسطيني مستهدف إنه يستشهد، مستهدف إنه يعتقل، مستهدف إنه ينجرح. We wrote this book together. They called me a lioness. It's your story, but it's also the story of Palestine. Why do you think people should read this book? الهدف من إنه أي حد بقرأ هذا الكتاب إنه يحط حاله محل الفلسطيني لولا لحظة، ويشوف هو بس يعيش هاي الحياة اللي بيعيشها الفلسطيني، تعرض لنفس المعاناة اللي بتعرض لها الفلسطيني، إيش بده يعمل؟ يعني بتمنى إن الشعب الأمريكي يتعلم من الشعب الفلسطيني المقاومة والنضال، ويقاوم حكومته اللي بتدعم الاحتلال، اللي هي سبب رئيسي بوجود الاحتلال لليوم على أرضنا. Ahed is now studying law at Birzeit University. In all the years I've known her, she's always insisted that she's no different than other people her age. شوفي، أنا من الناس اللي كتير بحب أفلام الأكشن ومسلسلات الأكشن والفامباير وهاي الشغلات بحبها، يعني أنا كتير بحضر هاي الشغلات. كمان إنه الناس بس ما تفكر إنه بس عهد هي البني آدم اللي بتضل تلاطش بالجنود وبتضل تسوي مشاكل وهيك. لا، عادي إنه أنا عندي حياة خاصة في، عندي صحابي اللي بطلع بروح باجي معهم، عندي جامعتي اللي أنا ما بحبها كتير، أو مش ما بحب الجامعة، ما بحب الدراسة. إنه عادي، أنا عادي إنه بنت زي أي حد، بآمن بفكرة وبقاوم عشانها، بس بنفس الوقت إلي حياتي الخاصة اللي بعيشها. Do you still have hope that the occupation will end and that Palestine will be free? على مدار التاريخ كله أي دولة انبنت على القوة والظلم انهارت وما ضلت، فهذا الإشي دايماً بعطينا أمل. الأمل بجيبه من إنه أنا ما بدي الجيل اللي بعدي يعيش المعاناة اللي أنا عشتها، ما بدي بنت بعمري فجأة تصحى تلاقي حالها انسجنت ومضطرة تحكي عن معاناة، لأنه الإشي مش سهل بالمرة. عشان هيك أنا بقاوم، بستمر بالمقاومة، وأنا وجيلي كلنا عنا الأمل عشان ما نكرر إنه الجيل اللي بعدنا يعيش المعاناة اللي إحنا عشناها. Hi guys, it's Dina in Nebi Saleh. Thank you for watching this video. Let me know what you thought in the comments, and also check out my previous coverage from this village. We'll link to those videos in the comments, and be sure to also check out the book that Ahed Tamimi and I wrote together. They Called Me a Lioness, A Palestinian Girl's Fight for Freedom.